وأما تارك الصلاة فملعون من جملة هؤلاء الملاعين. ذكر ذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. يلعنه كل شيء، تارك الصلاة يلعنه كل شيء، تلعنه الجمادات وتلعنه الحيوانات، بل وكأني والله بردائه الذي يلبس لا يلعنه، اللقمة التي يضعها في فيه تلعنه، تأكل من رزق الله وتضيع فرض الله، بل وكأني ببيته يلعنه، اخرج مني لعنك الله، ما أسكنت في إلا الشياطين، ضيعوها فضيعهم الله. ويل لهؤلاء الذين انكبوا على المسلسلات، ويا ليتها بالمسلسلات النافعة، بل هي بالضارة الظالمة الفاسقة الفاجرة الداعرة. ضيعوا الصلاة من أجلها، ضيعوا الصلاة من أجل مباراة هم يتريضون يلعبون هذه القطيفة الصغيرة، وهو يتتبع أقدامهم على هذه البسيطة الخضراء. تفاهة عذرا ما بعدها تفاهة. ليس هكذا جيل أراده الله عز وجل لنصرة الدين.